السلام عليكم. جينا للخبز. الخبز خيرنا وحده كيما هذه وتجيبها هنا تحطها هنايا باش تتقطع كيما الخشن كيما تحب هاك 14 12 10. هنا نديروها 10 والصافية هاي ليك توجدها على البكري، تكمشها تدخلها هنايا. هاذي سيبون الخبز قطع ترفدو تصبر تشوف ها كيف وتحطو هنا. وبعد الصاشية تضربها هكذا ويربح و c'est bon. اي خبز تحبوا تشريه تاع كيلو ولا تاع كاين انواع بزاف تاع خبز، كاين هذا كاين هذا. انا يعجبني هذا، ممكن نزيد نشري وحده ونقطعها. صلوا على رسول الله.